السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام أينما كنتم، أهلا ومرحبا بكم إلى حلقة جديدة وبرنامج لقاء خاص نقدمه لكم عبر شاشة قناة الرائد الفضائية. في هذا اللقاء الخاص نحاول الحديث عن العلاقات التاريخية التي تربط دول الحوض أو دول حوض البحر الأبيض المتوسط بعضها ببعض، سواء عن طريق العلاقات العرقية أو العلاقات الدينية أو الطائفية حتى، وأيضا تعامل الغرب على مدار التاريخ مع الشعوب في تلك المنطقة، وتحديدا بعد ثورات الربيع العربي التي شهدتها عدة من الدول العربية في الآونة الأخيرة، منها تقريبا 4 فقط في حوض البحر المتوسط. يسعدنا أن يكون معنا في هذا اللقاء الخاص ضيفنا في هذه الحلقة الخاصة والمميزة الدكتور محمد بن مختار الشنقيطي، أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر للدراسات الإسلامية. أهلا بك معنا دكتور. شكرا جزيلا، حياك الله. وسهلا بكم دكتور، بداية هل صحيح هناك علاقة تاريخية بين شعوب المنطقة في منطقة ما يعرف بحوض البحر الأبيض المتوسط؟ طبعا حوض البحر الأبيض المتوسط هو منطقة متميزة في التاريخ العالمي، وأيضا باعتبار الجغرافيا السياسية، فهو كان مهد حضارات كبرى. ربما نقول باستقراء التاريخ أن حوض المتوسط اجتذب كل الأمم الصاعدة، كل الأمم الصاعدة سواء اليونان أو الرومان أو الفرس أو العرب أو الترك، وربما الترك هم آخر من وصل إلى هذا الحوض. كل هذه الأمم اجتذبها حوض المتوسط بجمال الإقليم، بجاذبيته، بخيراته الواسعة، فهو كان دائما مهد الحضارات وجاذبية كبرى لكل الأمم التي تتصدر التاريخ العالمي. لكن كيف بدأت تتكون هذه العلاقة بين الشعوب في هذا الحوض؟ هنالك مؤرخ فرنسي اشتهر بنظرية، وهو فرناند بروديل، اشتهر بنظرية صاغها في كتابه عالم المتوسط، وهي نظرية تدرس الآن في كليات التاريخ وأيضا الجغرافيا السياسية. تقول إن حضارة البحر المتوسط هي حضارة واحدة، سواء نظرنا إلى الضفة الشمالية أو الشرقية أو الجنوبية، هي في النهاية حضارة واحدة رغم اختلاف العوالم الدينية والعرقية والثقافية. فما نراه من اختلافات في السطح تحته عمق واحد يجمع كل الأمم الموجودة على ضفة المتوسط. صحيح أن حوض المتوسط لم تجمعه دولة واحدة بالمعنى السياسي إلا مرة واحدة في التاريخ، وهي الدولة الرومانية، الدولة الوحيدة في التاريخ التي حكمت كل حوض المتوسط. لكن لما جاء العرب المسلمون أمسكوا بالضفة الجنوبية كلها والشرقية، ثم جاء الأتراك المسلمون فأخذوا الضفة الشمالية الشرقية، الأناضول التي نحن موجودون فيها اليوم، فأصبح أغلب هذا الحوض بيد المسلمين، ولكن ظل الجانب المسيحي أيضا على الضفة الشمالية. وبشكل عام نظرية برودل أن ثقافة المتوسط ثقافة واحدة، وأن شعوب المتوسط تجمعها في العمق حضارة واحدة. ما الاختلافات الموجودة في هذه الحضارة الواحدة؟ طبعا هنالك اختلافات عرقية وهنالك اختلافات دينية، والصراع التاريخي بين الإسلام والمسيحية مثلا في حوض المتوسط هو صراع قديم، وانتهى هذا الصراع بهدفي تعادل إذا تحدثنا بلغة الرياضة، حيث انتهى الصراع في القرن ال15 بأخذ المسيحيين لغرناطة، آخر المدن الإسلامية العربية التي وقعت بأيديهم، وبأخذ المسلمين للقسطنطينية لإسطنبول. ربما هذا يفسر عدم حدوث تكرار حروب مثلا بينهم في الفترة الأخيرة منذ تلك الفترة. ربما هذا التعادل هو مؤشر لعدم وجود حروب منذ تلك الفترة، أو استواء المعادلة على ما هي عليه إلى حد كبير. يمكن تقول هذان آخر هدفين في تلك الحرب التاريخية الطويلة التي بدأت منذ القرن السابع الميلادي، غزوة موتى وتبوك في العصر النبوي، ثم الفتوح العربية الإسلامية في بلاد الشام وفي شمال إفريقيا إلى آخره. وطبعا المسيحيون أيضا في أوروبا، أو الأوروبيون بشكل عام، مسيحيين وغير مسيحيين، أيضا كانوا يزحفون جنوبا. فهنالك دائما تجاذب في الحوض. لكن ما يريد بروديل أن يبرهن عليه هو أنه وراء هذا الصراع السياسي والعسكري توجد وحدة ثقافية في عمق الثقافة، في الفنون وفي الموسيقى وفي الأذواق وفي الأزياء وفي الأطعمة وفي أمور كثيرة تجمع شعوب المتوسط. نعم دكتور، وانتقلنا إلى جزئية أخرى تتعلق بتأثير الدين والعرق والثقافات على الواقع
في هذا الحوض. هل هذا الأمر يؤثر لدرجة أن تصل إلى الاحتراب مرة أخرى في المستقبل؟ لا أعتقد. الحروب الدينية، نحن لم نعد نعيش في عصر الحروب الدينية. عموما الحروب الدينية أصبحت مسألة مستهجنة في العالم المعاصر. وأصلا في الثقافة الإسلامية مفهوم الجهاد ليس قائما على أساس محاربة الناس لعقائدهم، وإنما محاربة الظالم لظلمه، وليست محاربة غير المسلم لأنه غير مسلم. نعم. فلذلك طبعا صحيح أن المسلمين خاضوا حروبا وفتوحا، ولكن ذلك في عصر حرب الكل على الكل. في عالم الإمبراطوريات كان هنالك حرب الكل على الكل، لم يكن هنالك قانون دولي ولا أمم متحدة ولا احترام لحدود الدول. لذلك العالم قيمه التي تختلف تماما عن قيم الدولة الوطنية المعاصرة أو الدولة العقارية المعاصرة، يعني عقار حدوده واضحة وتتحدد الحقوق والواجبات على أساس عقد اجتماعي يتأسس على الجغرافيا. لم تعد حروب الدينية واردة ما بين أوروبا ربما مثلا مؤخرا حرب روسيا أو التدخل الروسي الذي جرى في سوريا، يعني على الأقل على الصعيد الإعلامي كان هناك من يحاول أن يبرزه بشكل والترويج له بحرب دينية، حرب كنيسة. روسيا حالة خاصة. روسيا لم تمر بعصر الأنوار الذي مرت به أوروبا الشرقية. الثقافة الروسية حقيقة هي لا تزال ثقافة عصر النهضة وما قبل عصر النهضة. بمنطق التطور الثقافي والسياسي روسيا لا تزال تعيش في القرن السابع عشر. وماذا عن بوش مثلا الذي قال بأن هذه حرب؟ أما بوش فهو يعكس استثناء في العالم الغربي، وهو استثناء الصوت الأصولي المسيحي الذي لا يمثل الغالبية الساحقة ولا التيار الثقافي الغالب. الدول الغربية عموما خاضت مرحلة التنوير وخاضت الحروب الدينية، حرب 100 عام، حرب 30 عاما، حرب 7 سنوات بين الكاثوليك والبروتستانت، وتجاوزت هذه المرحلة. المشكلة اليوم أنه هنالك حروب جديدة. صحيح أن الدين هو جزء من هويات الشعوب وسيظل قوة دافعة، لكن الحروب الدينية بالمعنى الإمبراطوري القديم لم تعد واردة. دكتور، لك مقال نشر منذ فترة تحدث عن هجمات باريس ومستقبل دول الحوض الأبيض المتوسط. ذكرت فيه أن الثورات العربية ربطها في بعض، خاصة أنها موجودة على حوض المتوسط. كيف انتقلت العدوى من تونس إلى باقي هذه الدول؟ نعم، الربيع العربي حاولت بيانه أن الربيع العربي منذ البداية كان ظاهرة متوسطية، وهذا ربما علماء الجغرافيا السياسية يحتاجون إلى تأمل مغزاه من الناحية السياسية ومن الناحية الثقافية. لما بدأ الربيع العربي في تونس أول ما انتقل إلى دول متوسطية أيضا. يعني انتقل إلى ليبيا وإلى مصر إلى سوريا، حتى بدرجة وبأخرى إلى المغرب، لولا أن المغرب بخطوة ذكية من الإصلاح الوقائي استطاعت أن تحتوي الموجة، لكن وصل هناك على الأقل حراك في تلك نعم. خمس من الدول الست التي شهدت الربيع العربي، ونحسب المغرب منها، هي دول متوسطية. ما الذي يمكن استخلاصه منها؟ هل لهذا علاقة بنظرية برودل مثلا حول وحدة المتوسط؟ هذا ما نريد أن نعرفه دكتور. هل الجوار الأوروبي له علاقة؟ لا أدري، ولكن على الأقل بغض النظر عن السبب أعتقد نحتاج أن نتعامل مع النتائج بشكل أكثر جدية، وهو أنه على الجيران في الضفة الشمالية أن يدركوا المعنى الجيوستراتيجي لوجود الربيع العربي كظاهرة متوسطية على الجنوب. فمن الآن فصاعدا أصبحت مصائر شعوب المتوسط واحدة، معركة الحرية واحدة، إما أن يعيش الجميع أحرارا وإما أن يعيش الجميع في فوضى دموية وفي مشكلات ليسوا بحاجة إليها. لكن البعض يربط بأن هناك أنظمة موجودة في هذه المناطق هي من سببت هذه الثورات ولا علاقة لها بتطلعات الشعوب في الحوض. لا، الثورات لا تأتي بمجرد وجود أنظمة قمعية. الثورات في النهاية لا تأتي إلا إذا اتسعت مساحة الوعي لدى الشعوب، وإذا بدأ الناس ينظرون إلى أنفسهم نظرة مختلفة. القمع في أغلب الحالات يؤدي إلى خضوع للقمع، لكن لماذا في هذه اللحظة بالذات يتحول هذا الخضوع إلى ثورة مثلا أو رفض للظلم؟ فكما أشار الكواكب في كتابه القيم طبائع الاستبداد، إنما يأتي بالثورات هو عموم الإحساس بالظلم، ليس الظلم بل عموم الإحساس بالظلم، يعني حالة الوعي بهذا الظلم. فأنا أعتقد طبعا الشعوب وصلت إلى حالة من الوعي بالظلم، ما عادت مستعدة للقبول بهذا الظلم. أما الظلم السياسي فليس جديدا أصلا،
وكان دائما موجودا على مدى القرون في هذه المنطقة. طيب دكتور، على الضفة الأخرى كيف تعاملت الدول الأوروبية والغربية مع هذا الحراك الذي عرف بالثورات العربية أو ثورات الربيع العربي؟ للأسف أنا أعتقد أن الأوروبيين خصوصا ارتكبوا خطأ استراتيجيا، لأنهم لم يتعاملوا مع هذا باعتباره جزءا من وحدة المصير، يعني لم يدركوا وحدة المصير ما بين ضفاف المتوسط. ولذلك تعاملوا بمنطق المستعمر القديم في أغلب دول الربيع العربي. ليبيا طبعا حالة خاصة بحكم أن القذافي لم يكن له أصدقاء، وهذا من حسن حظ الليبيين، ولذلك كان العالم كله مستعدا لأن يساند بطريقة أو بأخرى الثورة الليبية. لكن طيب ما الذي استثنى ليبيا إذن دكتور؟ ما استثنى ليبيا هو أن القذافي لا صديق له بشكل عام. الرجل خلق أعداء في الغرب وأعداء في الشرق وأعداء في العالم العربي، وهنالك من الزعماء من لديه معه مشكلة شخصية، وهنالك من لديه معه مشكلة ايديولوجية وغير ذلك. فهذا كثيرا ما أعان الليبيين أكثر من غيرهم. أليست الموارد أيضا دكتور؟ للموارد الدور، ولكن توجد دول أخرى فيها موارد أيضا. أنا أعتقد أن السبب الرئيسي الذي جعل الناتو مثلا يتدخل في ليبيا هو أنه في البداية أصلا الموقف الغربي لم يكن موقفا معاديا من الثورات. الموقف الغربي كان ربما يكون تطور إلى 3 مراحل. المرحلة الأولى كانت نوع من التفهم للربيع العربي باعتبار أنه قوى ليبرالية علمانية جديدة أو بوست إسلاميزم كما سموه في الإعلام الغربي، أو موجة ما بعد إسلامية في المنطقة. فكان هنالك تفاهم لها. لما بدأت دكتور جزء من الدبلوماسية الغربية، لأنهم كما يقولون يروجون مثلا بأنهم دعاة حرية ودعاة ديمقراطية، فكان مجرد بروتوكول فقط. لا، هم مع الديمقراطية بشرط أن لا تأتي بالإسلام، ومع الديمقراطية بشرط أن لا تأتي بمستوى من حرية القرار السياسي زائد عن المطلوب. ما كنت أريد أقول أنه هم تطور مستوى الموقف الغربي من الثورات العربية في 3 مراحل. المرحلة الأولى مرحلة التفاهم، ثم لما بدأت الانتخابات وبدأ إسلاميون يصعدون في الانتخابات أيضا بدأ هنالك نوع من الريبة، موقف ريبة، ولكن ظل في حدود قبول ما ليس منه بد، أو كما يقولون بالإنجليزي accepting the inevitable. ما دام هذا أمر لا بد منه خلاص نقبلونه وكيف مصالحنا معه. ثم في المرحلة الثالثة لما وجد الغربيون تشجيعا من الثورة المضادة من داخل العالم العربي واستعدادا من بعض الدول العربية لتحمل كلفة الثورة المضادة ماليا وسياسيا وغيرها، ففي النهاية قالوا نحن ماذا نخسر؟ في النهاية حرب أهلية عربية، فلا بأس. فانتقل الموقف الغربي من التفاهم إلى الارتياب إلى مساندة الثورة المضادة. كان هنالك تطور في مراحل 3. ليبيا كان الدعم الغربي فيها أو التفاهم أكبر بعدة عوامل، منها أن القذافي له أصدقاء له، منها طبعا الحدود الطويلة على ضفة المتوسط، جغرافيا سياسية، منها أنها سد ضد الهجرة الإفريقية لو انهارت لا قدر الله، فلا يعني فيضا من المهاجرين الأفارقة إلى أوروبا، والهاجس الديموغرافي هاجس حاضر دائما في أوروبا. ومنها أخيرا وليس آخرا موارد الغاز والنفط، وأوروبا الجنوبية هي تتغذى على النفط الليبي. هنالك عوامل طبعا خصوصية ليبيا والأهمية الاقتصادية الجيوسياسية الليبيا. سنتحدث أكثر عن هذا الملف إن شاء الله دكتور بعد فاصل قصير. دكتور محمد مختار الشنقيطي، أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر للدراسات الإسلامية، متواصلون معك بعد الفاصل. مشاهدينا الكرام فاصل قصير ونعود. ابقوا. أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام في هذه الحلقة من برنامج لقاء خاص، وحديثنا متواصل مع ضيفنا في الاستوديو دكتور محمد بن مختار الشنقيطي، أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر للدراسات الإسلامية، حول موضوع تعامل الغرب مع الثورات ودول حوض البحر الأبيض المتوسط ومستقبل هذا التعامل وهذه
العلاقة. أهلا بك مرة أخرى دكتور محمد. أهلا وسهلا، شكرا كثيرا. دكتور محمد، على النقيض هناك رؤية أمريكية وإسرائيلية سردتها في مقال نشر لك أيضا قبل أيام، تختلف مع الرؤية الأوروبية أو تتفق، ما رأيك؟ أنا رأيي أن الرؤية الأمريكية الإسرائيلية هي رؤية معادية للثورات العربية بدرجة أكبر بكثير، ولذلك حتى لما كان الناتو متحمسا للتدخل في ليبيا كما نذكر، وكانت ساركوزي متحمس حماسا أكبر، كان الأمريكيون كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون، يعني كانوا مترددين جدا، لولا أن حلفائهم الأوروبيين ضغطوا عليهم وأقنعوهم أن المسألة تتعلق بالمجال الحيوي الأوروبي ومجال الجغرافيا السياسية الأوروبية. رأيي أن الرؤية الاستراتيجية الأمريكية والإسرائيلية للربيع العربي هو السعي إلى تحويله إلى مصهرة دموية داخلية. الأمريكان يستعملون مصطلح melting pot، مصهرة، لكن يستعملوه بالمعنى الإيجابي، أنه أمريكا مصهرة يأتيها المهاجرون من كل مكان وتصهرهم في ثقافتها، لكن حقيقة هم يطبقون هذا ولكن بالطريقة السلبية، وهم يحاولون تحويل الربيع العربي إلى مصهرة دموية تستنزف كل الأطراف. النظرة الاستراتيجية الأمريكية والإسرائيلية ترى أن هذه منطقة فيها فائض من البشر وفائض من المال وفائض من التدين، وأن هذا الفائض يحتاج إلى نوع من الاستنزاف، تعمل له ديبليشن، هكذا نوع من الاستنزاف الداخلي، وإلا سيتحول إلى طاقة جبارة وبناءة، وهم لا يريدون طاقة بناءة وجبارة ولا حتى حضورا لهذه المنطقة على الساحة الدولية، لأنه منظورهم ثقافي. طب لماذا هذه المنطقة بالذات؟ يعني مثلا اليابان كان لها دور كبير في تطور البشرية في الآونة الأخيرة، ونهضة، وماليزيا مثلا أصبح فيها نهضة. لماذا الدول العربية ودول الحوض المتوسط لماذا هم بالذات ينظرون إليها؟ لحسن الحظ أن اليابان لا توجد إسرائيل على حدودها، وأن ألمانيا لا توجد إسرائيل على حدودها. إذن هو مربط الفرس إسرائيل. طبعا مربط الفرس إسرائيل، طبعا مربط الفرس إسرائيل، مربط الفرس النفط. هذه الموارد التي يراد التحكم فيها وليس شراؤها بأسعار التنافس، التي يراد أن تكون جزء من صفقة سياسية وليس جزء من سوق اقتصادي. ثم الأهم من كل هذا طبعا هو وجود إسرائيل في المنطقة. لو كان إسرائيل توجد على حدود اليابان أو على حدود الصين لكانت الصين مستنزفة وكانت اليابان مستنزفة في نهاية المطاف. فهو هذا رؤيتهم للموضوع. هم مع الثورات بقدر ما تستمر المصهرة، وضدها بقدر ما تستمر المصهرة، بمعنى أنه تحويلها إلى حرب دائمة لا غالب فيها ولا مغلوب، تستنزف هذه المنطقة بشريا وماليا وثقافيا. هذا يفسر ما يحدث في سوريا مثلا. طبعا لا، سوريا الأمر فيها بشكل أصرح بكثير، وقد كتب عن ذلك أحد العقول الاستراتيجية الأمريكية وهو ريتشارد لوتواك في نهاية 2012 في نيويورك تايمز مقالا بشكل صريح وفج. ولوتواك هو صاحب نظرية إعطاء الحرب فرصة، في مقال له مشهور نشره مرة في مجلة فورن أفيرز Giving War a Chance، أنه الحرب هي هي وسائل من وسائل الحلول السياسية، يعني أعطوها فرصة فقط، أعطوها فرصة تحل لكم مشاكل. فهو ممن يفكر بهذه الصيغة. زاد على هذا أنه طبعا هو باعتبار خلفيته الصهيونية وهو يهودي أمريكي أيضا له موقف خاص من المنطقة ومن أهل المنطقة. كتب بشكل صريح مقالا شهيرا في نيويورك تايمز في ديسمبر 2012 بعنوان في سوريا إذا فاز أي من الأطراف خسرت أمريكا، ودعا بشكل صريح قال زودوا الثوار بالسلاح بقدر ما تظل الحرب مستمرة، ثم كفوا عنهم بقدر ما إذا أصبحوا تهديدا للأسد. وفي نهاية المقال قال أنا حقيقة لا أقترح هذه الفكرة على أوباما، هذه هي سياسة أوباما الواقع، يعني أنا أصف سياسة قائمة ولست مجرد شخص الواقع ليس مقتنع. نعم، وليست مجرد مقترح منه، هو طبعا مقتنع بالفكرة، نعم، ولكن هي سياسة قائمة قال. وهذا صحيح. أنت تشوف لماذا يوجد مثلا ضباط أمريكيون في غرفة العمليات أنقرة التي تدعم الثوار السوريين، وغرفة العمليات في عمان التي تدعم الثوار السوريين، من أجل استمرار تزويد سلاح، ولكن بقدر ما تستمر الحرب ومنع أي سلاح نوعي يستطيع أن يغير المعادلة، لأنه تغيير المعادلة معناه نهاية الحرب. هذا مع الأسف هو المنظور الدموي اللي ينظرون به لهذا الموضوع، لكن هذا بدأ يؤدي إلى نتائج عكسية. المصهرة هذه هم يريدونها لو كانت ستظل محتواة ضمن حدود المنطقة، أما وقد أصبحت النار تفيض
على الضفة الأخرى، وهنا بدأت تغير المعادلة. تقصد الهجمات مثلا التي حدثت في باريس وغيرها؟ هجمات باريس والهجرة. نعم. يعني الأزمة بدأت تفيض على أوروبا. طبعا الأمريكيون مطمئنون بينهم وبين المنطقة المحيط الأطلسي، لكن الأوروبيين، وهنا أنا ألوم الأوروبيين أنهم لم يصوغوا رؤية خاصة بهم مرتبطة بمآل المنطقة. فهم أولا عندهم من الدراية التاريخية بالمنطقة أكثر من الأمريكان بتجربة قرنين من الاستعمار. ثانيا هم جيران المنطقة، لا يمكن أن يناموا قريب العين والنيران في بيت الجيران، يعني نعم. هذا مستحيل. قد يكون هذا أمر سهل بالنسبة للأمريكان أو للروس، لكن بالنسبة للأوروبيين ليس بينهم وبين ليبيا إلا الأبيض المتوسط، بين تونس بين المغرب، فكيف يرضون بهذا؟ طبعا لم ينتبهوا لهذا إلا بعد ما بدأت موجة الهجرة السنة الماضية، ثم بدأت المشكلات الأمنية التي جاء بها تنظيم الدولة إلى أوروبا. طيب بعد هجمات باريس هل يمكن أن تتغير المواقف الأوروبية؟ يعني الآن تقريبا نتحدث عن أشهر منذ الهجمات إلى اليوم، هل كتقييم للموقف هل لاحظت تغير في السياسة الأوروبية والخروج من تبعية الخضوع للموقف الأمريكي؟ هنالك على شيء على المدى القريب وعلى المدى البعيد. على المدى القريب طبعا لا أتوقع تغيرا، لأنه ردة الفعل الغريزية بعد الهجمات هي هجوم مضاد، ولذلك خرجت فرنسا تظهر قوتها، وظهر هولندا على حمل الطائرات شارل دوغول في المتوسط، وخطب خطابات نارية شبيهة بخطابات بوش ما بعد 11 من سبتمبر. وهذا نوع من ردة الفعل الغريزية، وأيضا نوع من امتصاص الرأي العام الداخلي. هو لا يلام يمكن حتى نعم. لأنه خصوم السياسيين ينتظرون مثلا ويريد أن يثبت نفسه كرجل قوي وليس ضعيف. بالضبط. طبعا هذه الانترنال بوليتكس، هذه سياسة داخلية تفترض نوع من إظهار القوة، نوع من إظهار عدم الخضوع للتهديد الخارجي إلى آخره. لكن أنا أعتقد في العقل الباطني الفرنسي، الفرنسيون هم أوعى الشعوب الأوروبية بأنه الثورات هذه لا بد من حل لها يراعي مصالح الشعوب وآمالها، وإلا فستؤدي إلى مشكلات كبيرة في أوروبا. فأظن أن ردة الفعل الغريزية المباشرة هي ما رأينا، ولكن ستبدأ مراجعات في العمق للموقف الأوروبي وللموقف الفرنسي. الفرنسيون أعقل من أن يتركوا الأمور تتفاقم، ولذلك هم من أشد الدول حماسا لوقف الحرب في سوريا هي فرنسا مثلا قبل هجمات باريس، ولا أظن أنها ستتراجع عن هذا الموقف لأنها تدرك المصالح الاستراتيجية المترتبة على ذلك. دكتور، هجمات باريس وصفت بأنها طرق للخزان، برأيك ما المؤشرات من وراء هذه الهجمات؟ هذه الهجمات تدل ببساطة على أنه الحريق الموجود على الضفة الجنوبية إذا لم يتم إيقافه بسرعة وبما يرضي تطلعات الشعوب فإنه سينتقل إلى الضفة الشمالية. أولا هنالك ملايين مسلمين الأوروبيين، ثانيا القرب الجغرافي، ثالثا الهجرة، رابعا منطق الجغرافيا السياسي العادي كانت تفترض أصلا الحكمة السياسية أن الأوروبيين يتعاملون مع الربيع العربي كمشكلة داخلية، وأنهم يحلوه بطريقة تضمن استقرارا سياسيا على المدى البعيد، ولا استقرار سياسي على المدى البعيد من غير حريات سياسية. لكن عقلية الاستعمار القديم والتحكم ظلت تقيد التفكير. الآن بعدما بدأ الحريق يصل هناك، أتوقع أنه سيكون هنالك خيارات جديدة على الأقل في الجانب الفرنسي، وأعتقد أن الفرنسيين واعون بهذا. توصف ليبيا دكتور بأنها بوابة للضفة الأخرى من حوض المتوسط، كيف يتعامل الغرب والأوروبيون تحديدا مع الضفة الشرقية لليبيا أو الضفة الجنوبية في ليبيا؟ نعم، طبعا كما ذكرت من قبل أنه الثورة الليبية تفهمها الغرب خصوصا الأوروبيون والفرنسيون على وجه التحديد تفهما جيدا في البداية. من أسباب ذلك أن القذافي لم يكن له أصدقاء، من أسباب ذلك طبعا الموارد، طول الحدود، لأنه الحدود لا يوجد مثيل للحدود الليبية على المتوسط، يعني طويلة جدا. بعد ذلك طبعا وقعت مشكلات داخل ليبيا، وقع خلاف بين الفرقاء السياسيين، وقعت مشكلات أمنية، بدأ يظهر تنظيم الدولة في سارتي إلى آخره. أنا أرى أنه الأوروبيين ليس لديهم خيار سوى أن يدعموا الانتقال السلس من الاستبداد إلى الديمقراطية في ليبيا. هذه مصلحة مشتركة لكل الأطراف داخل ليبيا، ومصلحة أيضا للأوروبيين. فهم لا يستطيعون الاستغناء عن الطاقة الليبية، لا يستطيعون أن يسمحوا بتفكك الدولة الليبية وبفتح البوابة مشرعة أمام أفريقيا كلها لتسبح في المتوسط إلى أوروبا.
ولا يمكن أيضا أن يسمحوا بتمدد تنظيم الدولة وهو على الضفة وهو يرى الضفة الأخرى. يعني يريدون أن تكون صمام على الأقل. نعم، فعلى الأقل بمنطق المصلحة الذاتية والأنانية السياسية أعتقد أنهم بهذا المنطق، وهو المنطق الذي يفهمونه في نهاية المطاف، هم مضطرون إلى دعم مصالحة في ليبيا وانتقال ديمقراطي في ليبيا بطريقة أو بأخرى. طيب دكتور، وانتقلنا إلى جزئية أخرى. لو قارنا بين التعامل الفرنسي مثلا مع الجزائر في حقبة الاستعمار وبين التعامل الفرنسي مع الدول العربية هذه الأيام، كيف تبدو المقارنة؟ هو للأسف وأنا أشرت إلى هذا مؤخرا أنه ما تطبقه نظرية المصهرة هذه التي يطبقها الأمريكيون على الربيع العربي وتحويله إلى حرب أهلية دائمة من غير غالب ولا مغلوب، وتحويله إلى صراع ما بين المستبدين والمتشددين، وكأن لا توجد هنالك قوى ديمقراطية معتدلة في هذه الشعوب. هذا المسار حقيقة سبقت فرنسا في تطبيقه في الجزائر منذ 20 عاما، منذ انتخابات الانتفاضة التي حدثت في الجزائر عام 88 وعقبتها انتخابات ونجاح الجبهة الإسلامية للإنقاذ، فشجعت فرنسا وتحالفت مع جنرالات الجزائر من أجل الانقلاب على الديمقراطية بما يشبه مسار الذي سار عليه السيسي فيما بعد. فللأسف أنه فرنسا، العقل الفرنسي هو الذي جاء بهذه البروفة، وهو تحالف مع العساكر لوقف تجربة الديمقراطية وتحويلها إلى حرب آلية أيضا من أجل أن يكره الناس الديمقراطية ويكره الحرية أصلا. هذا المسار هو نفسه الذي يطبق الآن في سوريا وفي اليمن، وبدأ للأسف وربما أيضا طبعا طبق في مصر أيضا بانقلاب عسكري، وإنما تحول إلى حرب أهلية دائمة. لكن هذه سياسة قصيرة النظر، أولا لأنها تنطلق من قياس مع الفارق. تعتقد أن عام 2010 هو عام 1988، وهذا أمر مختلف تماما. من 88 إلى 2010 فترة طويلة من الزمن اتسعت فيها مساحة الوعي كثيرا لدى الشعوب العربية، تغيرت نظرة الناس لأنفسهم ولحكامهم وللعلاقة بين الحاكم والمحكوم، تغير كثير في العالم، تعلمت شعوب كثير، كانت فرصة لتعلم تغيرت الشعوب وجدانيا يعني. حتى وأصبحت مستعدة للتضحية ومستعدة للحرية. والليبيون كانوا روادا في حمل السلاح وكسب الحرية بحد السيف وبحد السلاح بدمائهم، وليس منه، وليس مثلا حاكم هرب زي بن علي أو واحد سقط في لعبة زي مبارك، وإنما هو إسقاط فعلي لأول مرة في التاريخ المعاصر. شعب أسقط طاغية مستبدا بحد. كانت ثورة حاسمة وسريعة. نعم، ثورة حاسمة وبالسلاح. فلذلك أنا أعتقد أنه الخطأ الغربي هو أنهم ظنوا أن البروفة هذه الفرنسية يمكن تطبيقها عام 88 ممكن تطبيقها على الشعوب عام 2011 و 2012 و13. هذا خطأ استراتيجي، ولذلك الثورة المضادة انتهت إلى طريق مسدود. الآن يحاولون تراجع خطوة إلى الوراء وإنقاذ ما يمكن إنقاذه، والسماح بتحول دون أن يكون تحولا راديكاليا أو نعم. طيب دكتور، من خلال معرفتك بالأخلاق السياسية، لماذا هذا التحجر في التفكير الغربي؟ لماذا افتقادهم للمرونة في التعامل مع معطيات العصر الجديدة؟ هم استأثروا لميراث استعماري دام 200 عام، وليس من السهل التخلي عن هذه الأمجاد الاستعمارية بسهولة. أولا هو نمط تفكير، ثانيا هي طريقة سهلة للتعامل مع الشعوب. أنت تتعامل مع شخص واحد. نظرية كيسنجر حول الخيمة العربية، أنه يقول لك الدول العربية هي مثل قبيلة، أنت إذا جئت ضيفا تذهب إلى الخيمة الكبرى اللي هي خيمة شيخ القبيلة، تتكلم معه، وشيخ القبيلة هو يحكم على من وراءه. لست بحاجة إلى التعامل مع شعوب. فكرة التعامل مع فرد، يعني التعامل مع فرد، التعامل مع الأفراد سهل، خصوصا إذا كان الفرد هذا مستبدا ليس لديه شرعية سياسية، فهو فيه نقطة ضعف من السهل استغلالها. علاقته بشعبه سيئة، فالضغط الخارج عليه سهل. وكلما ضعفت شرعية نظام سياسي كلما كان أضعف أمام الخارج، فهو قاهر لشعبه وهو مقهور أمام الآخرين. هذه معادلة في الشرعية السياسية دائما. فلذلك التعامل مع السلطة غير شرعية أمر مريح جدا بالنسبة للغرب. المشكلة أنهم لم يفهموا أنه التعامل مع فرد ما عاد ممكنا. الشعوب من نهاية العام 2010 أصبحت الشعوب جزء من المعادلة. منذ أن فعل البوعزيزي فعلته في سيدي بوزيد انتهى شيء اسمه التعامل مع الأنظمة فقط كأفراد. أصبح هنالك شعوب
جزء من المعادلة. من اعترف بها كيف مصالحه الاستراتيجية مع هذه الشعوب فستبقى له مصالح استراتيجية على المدى البعيد. من ظل مستأثرا لطرائق العمل القديمة، الميراث الاستعماري والتعامل مع المستبدين، فهو الذي ستضيع مصالحه الاستراتيجية على المدى البعيد. طبعا يضاف إلى هذا كما ذكرت في موضوع القيم السياسية والأخلاق السياسية. أنا أتذكر مرة كنت في مؤتمر في فيلانوفا في ولاية بنسلفانيا الأمريكية. أحد الأصدقاء الأساتذة الأمريكيين قال كلمة لطيفة في المؤتمر. قال هو أمريكي مسلم، أستاذ أمريكي مسلم، قال بعض المسلمين يظن أن أمريكا لا تؤمن بحقوق الإنسان. قال هذا ليس صحيحا. أمريكا تؤمن بحقوق الإنسان ولكن عندها مشكلة في تعريف الإنسان. المشكلة في تعريف الإنسان، هل نحن داخلون أصلا في هذا التعريف أم لا؟ هذا أيضا جزء من مشكلة الغرب. يعني. هل هذه الشعوب تستحق الحرية كما غيرها من الشعوب أم لا؟ هل نحن داخلون في تعريف الإنسان ذي الكرامة؟ عند هذا التساؤل دكتور نقف لفاصل قصير ونعود إن شاء الله نكمل بعد الفاصل. تواصلنا معكم مشاهدينا الكرام ومع ضيفنا في الاستوديو دكتور محمد بن مختار الشنقيطي أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر. بعد فاصل قصير ابقوا معنا. أهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام، وحديثنا متواصل في هذه الحلقة مع ضيفنا في الاستوديو الدكتور محمد بن مختار الشنقيطي أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر للدراسات الإسلامية، وحديثنا متواصل عن تعامل وتفكير الغرب وطريقة تعامله مع دول الحوض الأبيض المتوسط والأنظمة العربية في المنطقة بشكل عام. أهلا بك مرة أخرى دكتور. أهلا وسهلا أستاذ. دكتور، توقفنا عند الحديث عن طريقة تفكير الغرب في التعاطي مع الفرد الواحد. فرد واحد هو من يدير القبيلة ومن يدير المنظومة كلها، وبالتالي لا داعي لأن نتعامل مع الكل. طريقة التعامل في تلك الفترة هل ستتكرر مع أي تعامل مستقبلي يفرزه الشعوب عن طريق أنظمة جديدة ديمقراطية في المنطقة؟ أنا أعتقد أنه المصلحة المشتركة لشعوب المنطقة وللغرب هو أن يبدأ الغرب يتعامل مع الشعوب كشعوب ويكف عن الطريقة القديمة، طرائق العمل العتيقة، وهي التعامل مع شيخ قبيلة. هذه لم تعد قبائل، هذه أصبحت دول وفيها شعوب لديها إحساس بالكرامة الجريحة، لديها إحساس بضرورة الحرية، مستعدة لتقاتل من أجل حريتها، وهذا هو المهم، هذا هو العامل الجديد. هم أصلا لا يهمهم مطامحك إذا كنت لست مستعدا للوقوف من أجل هذه المطامح. فأعتقد أن هذه هي المصلحة المشتركة. إلى أي مدى سيستمر الغرب أو سيتحرر من الطرائق العتيقة للتعامل مع المنطقة ويفهم أن المنطقة تغيرت، أن الشعوب تغيرت، وإذا تغيرت الشعوب فتغير الأنظمة هي مسألة وقت لا أكثر. هذا أمر يتوقف على الظروف، يتوقف على الظروف في الغرب ويتوقف على الظروف عندنا. إذا استمرت الشعوب في ذوراتها، وهذا لا يتوقعه، لأن هذه موجة تاريخية عميقة وليست مجرد هبة سياسية عابرة كما قرأها الغرب وقرأتها. نعم، أنا أعتقد كان الخطأ الاستراتيجي الذي وقع فيه الغرب ووقعت فيه الدول الثورة المضادة العربية، وأنها قرأت الربيع العربي على أنها مجرد ثورة عابرة بشيء من القمع وشيء من الاحتواء ممكن أن تمر وتنتهي، قياسا على الجزائر 88 مرة أخرى. لكن ما أظهرته التجربة عبرة ال5 سنوات الماضية هي أن هذا تحول عميق نابع من أعماق المجتمع، وليس مجرد ثورة عابرة، وأنه باق، أن هذه الظاهرة باقية، وأن هذه الثورات لن تتوقف حتى تحقق الشعوب اختراقا جديا في مجال الحريات الداخلية واستقلال القرار الخارجي. متى تدرك قيادات الثورة المضادة العربية وقيادات الغرب هذه الحقيقة، هذا أمر يرجع إلى مستوى الذكاء والغباء وعوامل كثيرة على الأرض. ولكن أنا متفائل أنه الثورة المضادة في النهاية انتهت إلى طريق مسدود، وأن الغربيين بروحهم العملية وعقولهم السياسية المرنة من السهل أن يستوعبوا المتغيرات بعدما جربوا الطريق الثاني
خلال 5 سنوات. طيب دكتور، هناك بعض المدارس السياسية ترى بأن الدولة هي تعكس مدى وحدة الشعوب التي أفرزت هذه الدولة. إلى أي مدى الشعوب العربية هي الآن متوحدة لتفرز أنظمة واحدة ديمقراطية؟ أنا أعتقد أن الشعوب العربية ناضجة بما يكفي لإقامة أنظمة ديمقراطية. وطبعا بعض المثقفين العرب ينظروا إلى الشعوب نظرة دونية، يقول نحن لا بد أولا أن نتطور مستوى التعليم، ولا بد من تطور مستوى اقتصادي ومستوى التنمية وكذا. نحن نعرف مصلحتكم أكثر منكم. نعم، وهذا ليس صحيحا، هذا هو مجرد عقلية الوصاية عند بعض النخب. توجد دول انتقلت إلى الديمقراطية ومستوى التعليم فيها أقل من شعوبنا، ومستوى التنمية الاقتصادية والاجتماعية فيها أقل بكثير. يعني ليس مقياس هذا. دول في غرب أفريقيا، ودول في أمريكا اللاتينية، ودول في شرق آسيا وغيرها، وهي الأمية فيها أكبر، ومستوى الدخل فيها أقل، وأمور كثيرة جدا مما يتحدثون به الآن بعقلية الوصاية. هذه ليس صحيحا. شعوبنا ناضجة وقادرة على إقامة أنظمة ديمقراطية، لكن بالشرط أن لا تظل نخب أنانية متحكمة في رقابها. هذه الشعوب تحتاج فقط إلى فرصة التعلم، وفرصة التعلم الديمقراطي هي فرص ممارسة وليست فرص نظرية. يعني نحن لا نتوقع من كل مواطن عربي يتحول لنا أفلاطون ويكتب كتاب الجمهورية، أو يتحول جان جاك روسو ويكتب العقد الاجتماعي، أو يقرأ هذه الكتب الكلاسيكية في السياسة. لا، مطلوب منه تسمح له يذهب إلى الانتخابات 5 مرات، يتعلم كيف يقف في الصف، يتعلم كيف يقبل بالهزيمة في الانتخابات، تحول مسألة روتينية بسيطة، جزء من ثقافة الناس. ففرق كبير بين المثقف والإنسان العادي. المثقف يتعلم بالأفكار المجردة، الإنسان غير المثقف يتعلم بالممارسة، ما يسمونه learning through doing، يعني تعلم من خلال الممارسة. نخبنا الأنانية هي المسؤولة عن عدم التحول الديمقراطي، سواء ما كان منها في السلطة أو ما كان رديفا للسلطة. هي المسؤولة عن تخلفنا الديمقراطي وليست الشعوب. شعوبنا ليست أقل تعليما من شعوب أمريكا اللاتينية وغرب أفريقيا وشرق آسيا، وليست أقل تنمية من تلك الشعوب. هذه شعوب عزيزة النفس، لها تاريخ عريق في الحضارة الإنسانية، لها اعتزاز عالي بالنفس، لها إيمان بالله وإيمان بذاتها، وهي قادرة على التحول. تحتاج فقط أن نرفع عنها وصاية هؤلاء المستبدين ووصاية هذه النخب الأنانية التي تريد أن تظل متحكمة في رقابها. نعم دكتور، على سبيل المثال مثلا توقيع الاتفاق في الصخيرات الليبي تعاطى معه عدد من الدول الأوروبية على عكس باقي دول الحوض المتوسط من ناحية الموقف. كيف تقدر الموقف الأوروبي في هذا التعامل؟ أنا أعتقد أولا في موضوع الاتفاق، الشركاء الليبيين ليس لديهم بديل سوى تعايش وإقامة دولة ديمقراطية تشمل الجميع. هذا الشعب العزيز الذي رفع السلاح ودفع ضريبة الدم وقدم الشهداء لكي يتخلص من مستبد من أسوأ المستبدين في التاريخ يستحق أن يعيش بكرامة، وواجب على نخبه أن تتعايش وأن تتحاكم إلى شعبها وتتحرر من الأنانية السياسية. طبعا أنا مع الثوار وقلبا وقالبا، وأرى أنه الثوار في النهاية هما العمود الفقري لليبيا المستقبل، وأرى أنه الاتفاقات هذه من المهم أن ينخرط فيها الجميع، لكن دون أن يتم استغفالهم أيضا. ولذلك أرى أن يوقع الجميع على الاتفاقات، ولكن ليس بالضرورة أن يتخلى الثوار عن سلاحهم إلا بعد أن يستقر النظام السياسي وتصبح هنالك مناعة. المؤسسات تكتسب مناعة مع الزمن، فالمؤسسات الجديدة تكون هشة متأرجحة سهل الانقلاب عليها، بينما مع الزمن تكتسب مناعة وتكتسب صلابة. أنا رأيي السياسي داخليا أنه كل الليبيين يجب أن ينخرطوا في اتفاقات السلم. خارجيا بالنسبة لدول الجوار، طبعا الأوروبيون مصلحتهم أن يكون هنالك السلم في ليبيا، لكن أيضا يرغبون في أن يكون النظام السياسي الجديد مواليا لهم أو مرتبطا بهم. فهنا تتنافس العقلية القديمة مع قبول ما ليس منه بد من تغيير. هم مضطرون إلى قبول تحول ديمقراطي في ليبيا، لكن حريصون أيضا، وهذا ظهر من مبعوث الأمم السابق مثلا وعلاقات المشبوهة مع بعض دول الثورة المضادة، أنه هنالك نوع من اللعب لتقرير شكل النظام السياسي بطريقة تخدم الخارج أكثر مما تخدم الشعب الليبي، وهذا طبعا أمر يحتاج إلى انتباه. مصلحة الدول العربية، دول المغرب العربي خصوصا ودول الحوض المتوسط العربية، هو أن يعم السلم
التونسيون مثلا يؤثر عليهم كثيرا الوضع في ليبيا. لو انفجر الوضع لا قدر الله طبعا تونس في مهب الريح، وإذا استقرت ليبيا وازدهرت اقتصاديا فهذا سيؤدي بشكل تلقائي إلى ازدهار. طيب ما الذي يميز ليبيا عن غيرها في التعامل من قبل المنطق الغربي في التعامل مع الدول؟ أولا تميزها مواردها، ثم تميزها مساحتها الواسعة. ولا ننسى أن الثورة المضادة حرصها على ليبيا هو محاولة لوضع اليد على موارد ليبيا. فليس بعيدا تفكير السيسي عن النفط الليبي مثلا الدول التي تدعم السيسي، دول الثورة المضادة الداعمة للسيسي، بدل ما تدعمه من نفطها الخاص تتمنى لو أصبح معتمدا على النفط الليبي مثلا. فلو أصبح هو مهيمنا على ليبيا بطريقة أو بأخرى بوكلاء وبغيره، فهذا يعني أنه وضع اليد على الطاقة الليبية، وهذا يخفف الكلفة على من يدفعون ضريبة انقلاب السيسي والثورة المضادة في مصر مثلا. فهي مسائل مترابطة، ولكن أنا أرى أنه في النهاية الثورة المضادة لا تستطيع أن تنتصر في ليبيا لسبب بسيط، هو أنه شعب دفع ضريبة الحرية ولا يزال يده في سلاحه بيده، وسلاحه هو الضامن للحرية في نهاية المطاف. دكتور، ما الخيارات أمام الدول العربية وليبيا مثلا كنموذج في التعامل مع هذا الأسلوب الغربي الذي يتطلع إلى التعامل بالمصلحة أولا؟ نحتاج أن نحول مصلحتهم إلى نحتاج أن نحول حريتنا إلى مصلحة لهم. هذا هو الحل. ما داموا يقرؤون مصالحهم في أنها نقيض لحرياتنا فسيظلون عائقا أساسيا دون تحقيق الحريات لشعوبنا. في اليوم الذي تتحول فيه حرية شعوبنا إلى مصلحة غربية يصبح الأمر سهلا، مثل التحول الذي حدث في أوروبا الشرقية. لماذا تحول بهذه السهولة؟ لأن الحريات السياسية في أوروبا الشرقية هي مصلحة غربية، فالغرب بثقله الكبير كان وراء حركة التحرر، ولذلك كان التحول الديمقراطي ربيعا عاد سريعا جدا وسلميا في أوروبا الشرقية. للأسف أن الغربيين تاريخهم في المنطقة تاريخ الاستعماري، ليس لديهم تاريخ استعماري في أوروبا الشرقية، لكن تاريخهم الاستعماري في مناطقنا لا يزال يقيدهم ذهنيا. وأيضا التعامل مع المستبدين كما ذكرت هو تعامل سهل، في النهاية تعامل مع شخص سهل الضغط عليه، سهل تعمل مانيبيوليشن شوية، تخوفه من شعبه، تخوفه من انقلاب عليه. والدول الغربية تلعب بلعبة مزدوجة، فهي تكون حليفة لهذا النظام وأيضا لديها صلات مع معارضة النظام، كل واحد تبتزه بالثاني، تحرك المعارضة ضد النظام والنظام تخوفه من المعارضة. هذا يقودنا إلى فكرة الاستنزاف حتى في المنطقة التي ذكرتها. نعم، هو نوع من الاستنزاف في كل دولة، استنزاف بتخويف النظام من المعارضة وقمع المعارضة بيد النظام. في النهاية هو استنزاف لطاقة أمة يراد لها أن تستنزف لا أن تتحول إلى طاقة بناء. طيب دكتور، هناك حتى بعض المواطنين العربيين أخذوا يقتنعون بفكرة الغرب بأنه إما هذه الدول وهذه الأنظمة أو الفوضى والتنظيمات المتشددة والترويج لهذا المنطق. كيف تعلق؟ هذه مسألة قديمة في الفلسفة السياسية، وهو الاجتماع السياسي ينهدم بطريقتين: إما طريقة من فوق وهو الاستبداد، يضغط على المجتمع حتى يتصدع ثم أحيانا يتمزق يعني، وإما انهيار من تحت، قاعدة انهيار كامل بشكل فوضى وحرب أهلية. وهذا حتى بعض علماء المسلمين أشار إلى هذا. في عبد الله بن العباس رضي الله عنه الصحابي الجليل، هو فسر آية من القرآن الكريم بهذا المعنى في قول الله عز وجل: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. قال العذاب من فوق أئمة الجور، والعذاب من تحت الفتن. فهو الدول تنهدم بالطريقتين، هذا طريقة من فوق استبداد يضغط عليها فتتصدع، أو طريقة من تحت فتنة وحرب أهلية انهيار كامل. الشعوب إذا خيرت بين العذاب من فوق وعذاب من تحت تختار عذاب من فوق، لأنه طبعا الاستبداد أسهل من الحرب الأهلية. ولذلك يحاول المستبدون دائما أن يضعوا الشعوب ما بين فقط هذين الطرفين فقط. وهذا قديم منذ الثورة الفرنسية، لما قال ملك فرنسا: أنا أو الطوفان، والله بعدي الطوفان، أبري مال دوليج. لماذا؟ لأنه يقول إما تقبلون أنا باستبدادي وإما أن تكون هنالك. طيب كيف نجحت بعض الدول في تجاوز هذه؟ تماما، هو هنالك طريق ثالث: لا رضا بالاستبداد ولا سقوط في الحرب الأهلية. هذا هو الذي تصارع الشعوب من أجل تحقيقه اليوم. هم يريدون أن يقولوا لنا لا خيار إلا إحدى السوءتين هاتين:
الاستبداد أو الحرب الأهلية. لا، هنالك خيار ثالث. أغلب شعوب الأرض سارت في هذا الخيار الثالث، لماذا نحن نكون استثناء منها؟ هنالك طبعا خيار ثالث ممكن، وهو تحقيق الحرية دون خضوع دون سقوط. كيف السبيل إلى تحقيق هذا الخيار؟ المشكلة هو أنه إذا أصر المستبد على استبداده والظالم على ظلمه، فإنه يحول الثورات السلمية إلى ثورات عسكرية. هو الثورات العسكرية لا تتحول بيد الثوار عسكرية، وإنما تتحول عسكرية بيد الحاكم المستبد، فهو لا يحولها ثورات عسكرية. وفي النهاية إذا فرض على شعب أن يقاتل من أجل حريته، فواجبه أن يقاتل من أجل حريته. صحيح أنه خيار المر وأنه فيه تضحيات، لكن فإن لم يكن إلا الأسنة مركب فما حيلة المضطر إلا ركوبها. إذا لم يكن لدى الشعوب من خيار إلا أن تقاتل من أجل حريتها. التاريخ للأسف يشهد أنه كثير من الأمم لم تعبر من الاستبداد إلى الحرية إلا بعد حرب أهلية. هذا كثير للأسف في التاريخ يعني. صحيح أن هنالك شعوب أخرى أكثر حظا، لأنه ما كان هنالك عوائق كثيرة انتقلت سلميا، لكن الأمم الكبرى ذات الرسالة وذات الطموح الريادي وذات الموارد لا تنتقل إلى الحرية بسهولة، لأن هنالك مصالح كثيرة للمستبدين في الداخل وللمستعمرين في الخارج تعيق هذا المسار، ومن غير مدافعة قوية لا يمكن. وأعتقد أنه طبعا الليبيين يفهمون هذا جدا، ولذلك من أول يوم حملوا سلاحهم وخاضوا معركة الحرية بدمائهم. هل من رؤية مستقبلية للمنطقة العربية التي تشهد هذه التغيرات الداخلية وليبيا تحديدا؟ هل من رؤية مستقبلية يمكن التعويل عليها في أي حلول قد تلوح في الأفق؟ أنا أعتقد أنه على المدى القريب سيظل هنالك بعض المشكلات. الثورة المضادة صحيح أنها بلغت قمتها وأنها بدأت تنحسر شيئا فشيئا، أو يمكن تقول أنها بعضها انتهى إلى طريق مستوي، بعضها وقع في تعثر، بعضها انشغل بمشكلاته الداخلية، وقعت أزمة اقتصادية، لم يعد هنالك فيض من المال ينفق ويبذر بسخاء لإراقة دماء الشعوب ووأد ثوراتها بسبب إسعار النفط. بعض دول الثورة المضادة انشغلت بسبب التهديد الإيراني أيضا، فانشغلت بمشكلاتها الذاتية، فهنالك انحسار في ظاهرة الثورة المضادة. تجارب الثورة المضادة هي تجارب بائسة في المنطقة، لأن التجربتان حتى الآن أو التجارب الثلاث سواء السيسي في مصر، وفي النهاية الأوضاع في تفاقم يوم بعد يوم اقتصاديا واجتماعيا وأمنيا. تجربة في اليمن عملوا ثورة مضادة انتهت باستيلاء الحوثيين وإيران على اليمن، واضطرت الدول الداعمة للثورة المضادة أن تعيد الكرة وتقاتل في اليمن من جديد، وأدركت الخطيئة الاستراتيجية التي وقعت فيها. أو محاولة الثورة المضادة أيضا المدعومة من السيسي في شرق ليبيا، كل هذا لم يحقق شيئا حتى الآن. فلذلك أنا أعتقد أنه إضافة إلى أنه بداية فيض هذا اللهيب إلى الخارج، كل هذه العوامل تؤشر إلى أن الثورة المضادة في السنتين القادمتين ستشهد انحسارا كبيرا، وأن سيكون هنالك مستوى من المصالحات، القبول بالتغيير، ربما ليس بالدرجة السريعة التي كانت تطمح إليها الشعوب نهاية العام 2010 و2011، ربما ليست بالسهولة التي توقعنا كلنا في تلك السنة الزاهية المليئة بالآمال. كانت المعطيات تشير إلى التفاؤل أكثر. نعم، لكن التغيير هو في النهاية الثورة المضادة عجزت عن كسر شوكة الثورة. نعم. الثورات مستمرة وهي تحقق أغراضها ببطء ولكن بثبات كما يقول السياسيون. شكرا جزيلا لك دكتور محمد مختار الشنقيطي، أستاذ الأخلاق السياسية بكلية قطر للدراسات الإسلامية، كنت معنا في استوديو قناة الرائد. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا لك. بارك الله فيك. مشاهدينا الكرام، بهذا القدر نصل وإياكم إلى ختام هذا اللقاء الخاص. أشكر لكم حسن وكرم المتابعة، وأينما كنتم في أمان الله.